شي كيسيون داكور. دونك دابا غادي ندوزو للتروازيام بارتي ديال دوزيام ديال كاتريام شابيتر. هنا غادي يكونوا فيهم لي كا دو ديباناج، يعني لي بروبليم اللي كيتعاودوا بزاف ديال المرات. غنبداو برومييرمون باغ لي بروبليم في لي كاميرا. دونك يكون عندنا هذا البروبليم هذا ديال كوندونساسيون دو سوا في الانتيريور ديال الكاميرا بحال هذا ليكزومبل، ou bien في l'extérieur ديال الكاميرا. دونك الا كان عندكم ان بروبليم اللي كاين في l'extérieur ديال الكاميرا، دونك اون جينيرال لي بروبليم ديال الكوندونساسيون دو يكون فيها 5 ديال لي ريزون. الريزون الاولى الا كان مثلا عندكم بروبليم سولمون في l'extérieur، يعني في لا سيرفاس اكسترن ديال الكاميرا، دون سو كالا لا سوليسيون سولمون بانكم ديروا واحد النيطواياج وتقدروا ميم اوسي حتى تبدلوا لومبلاسمون ديال هذيك الكاميرا، تحطوها في شي بلاصه اللي ما كتجمعش لا كوندونساسيون ou bien ما فيهاش ما كاينش عندكم اون سورتي دو فابور قريبه من هذيك الكاميرا. دونك عندك هاد لا سوليسيون الريزون الاولى. الريزون الثانيه هي لا فونت ديال الكاميرا اس دي الا ما كانتش هذا مسدود كوم يلفو. دونك كتقدر ديك الساعه لي فابور ديال الماء تدخل من هنايا، تدخل عندي من هذا ليسباس هذا، وبار لا سويت تجمع ليا وصمه الكاميرا لداخل. دونك فوز اسي بانكم تكونوا سادين هاد لا فونت ديال لا كارت اس دي مزيان، ما تخليوهاش محلوله شويه. لا تروازيام ريزون سي لا كوفيركل ديتونشيتي، سوا ما كتكونش انستالي كومبليتمون سورتو في لي بوات دو جونكسيون، او بيان كتكون انستالي ا لونفير، يعني انستالي مقلوبه. هذا كيخلي ميم اوسي دي بروبليم ديال كوندونساسيون دو، كيتجمع الماء داخل في لا بوات ديال الكاميرا وكيخلق لكم مشكل. Quatrième raison هو le capuchon imperméable ou bien le couvercle d'étanchéité. Donc هاد couvercle d'étanchéité ملي كتنساو ما ديروهاش الا سولمون دخل عندكم شويه ديال الماء هنايا، دون سو كالا لا كارت بي او ديال الكاميرا ولا لا كارت ايثرنت ديال الكاميرا غادي تضرب لكم وغادي تخسر الكاميرا كومبليتمون. دونك الي ميو بانكم تخلوه بحال هكا، يكون عندكم داكشي بيان بروتيجي. Cinquième raison possible هو les autres câbles. Il ما كانوش les autres câbles تما bien protégés contre les problèmes ديال l'étanchéité. Dans ce cas-là, malgré que déjà نتوما دايرين assurer une protection على الكارت PO يعني على الكابل RG، mais حتى les autres câbles تما غادي يكونوا toujours alimentés, toujours accessibles للكاميرا. وإلا سولمون وقع فيهم شي مشكل ولا قاسوا من الماء كتقدر ديك الساعه امباكتي الكاميرا ديالك. Donc, concernant le problème de la condensation d'eau. Le deuxième problème, c'est pour les caméras analogiques, qui sont les rayures foncées. Les rayures foncées, on met celle qui est stream d'hier, que tu vois la caméra sur l'écran, l'écran, يعني في التلفازة مع DVR, كتلقى بحال هكا خطوطك حلين كيكونوا عندك. هادو كيتسموا les rayures foncées. Principale raison ديالهم, la raison principale ديالهم هو problème d'éclairage. L'éclairage عندك في هذيك البلاصة, il est instable. Et pour résoudre هذاك البروبليم عندكم جوج ديال لي سوليسيون. لا سوليسيون الاولى هو انكم تحاولوا بانكم تيكاليبريو ليكليراج اللي كاين عندكم في لاصال، ou bien de minimiser la quantité d'image quantité de la lumière اللي كاينه في هذيك لاصال. هذا السوليسيون الاولى. et la solution الثانيه سي كو كتدخلوا للبي تي زي كنترول ولا كنترول بي تي زد، كنمشي المنيو او اس دي ديالها، يعني المنيو ديال الكاميرا، كنمشي للمود ديكسبوزيسيون. الا كان عندكم مود ديكسبوزيسيون جلوبال، دونك كنمشي للفليكر مود، يعني المود دو فليكر، وكتردو مود 2 من مود 1 كتشونجي المود 2. مي الا كان عندك لو مود ديكسبوزيسيون كنتي خدام حتى بدبل في دي ار 1، دونك حاول تبدلو لو دبل في دي ار 2 سي ما وقع حتى شي مشكل وبقى توجور لو بروبليم بريزون. دونك فوز اسي غادي نمشيو للفليكر مود وغادي تشونجي من المود 1 للمود 2. دونك هادي هي لا سوليسيون بالنسبه لي بروبليم ديال لي غايور فونسي. سي كلير. بروبليم اللي كاين عندنا سي كو ايماج دو فاك دو، هما هاد لي زيماج كتلقى مثلا النص ديال ليماج من الفوق راه بالابيض فيها ليكليراج طالع بزاف ولا الكونتراست طالع بزاف، النص التحتاني كيكون بحال هكا الكونتراست ديالو هابط، كتلقى خطوطه بحال هكا بيضين. هاد البروبليم هذا كيكون عندك الا كانوا بليزيور كاميرا بارطاج لو ميم ادابتاتور داليمونطاسيون. ملي كيكونوا بليزيور كاميرا بارطاج لو ميم ادابتاتور داليمونطاسيون، دونك كيكون عندك ان بروبليم ديال البيدجي. سي داك كو فوزافي ديجا ديباسي لو بيدجي اللي كيعطي لك هذاك الادابتاتور. فوز اسي بانكم تسيباريو الكاميرا وانكم تحترموا البيدجي ديالكم اللي عندكم نتوما اللي كيقدر يعطي لكم الادابتاتور ديالكم. Le deuxième problème que vous pouvez rencontrer, c'est le problème des bhalak.
دونك هذا لو بروبليم هذا كيكون الا كتلقى مثلا بحال ايماج بحال كومون دير كيكون فيها بحال هكا دي تيغي اللي كتبان لك بحال ايماج عوجه واحد شويه. هاد لي بروبليم اللي كيكون بحال هكا النص ديال الابيض بزاف وكاين بزاف ديال يعني ماشي فلويد ماشي كلير، هذا بروبليم كيكون ان بروبليم لي الا كانت عندك الكاميرا كونيكتي افيك واحد لو سيبور ميتاليك، اي هذاك لو سيبور ميتاليك كونيكتي افيك ولا بليتو عند فيه واحد الفويت الكتريك. دونك ملي كيكون عندكم هاد الفويت الكتريك كونيكتي مع الكاميرا كتخرج عندك الكاميرا بحال هكا، كتكون عندك لو فلو ديال بحال هكا. عطون ندير واحد الزوم باش يبان، كتكون تقريبا دايره بحال هكا، بحال كاين شي بلايص لي الستريم ديالهم بحال كيبان عواج، بحال دوطخ بلاصمون كيبانو راه ما كلير مي هما راه نو. دونك ستريم عندك ما واصلش كوم يلفو. دونك هذا سي كونسيرنون لو بروبليم اللي كيسمى ايماج دو فاك. دو كاين دوطخ بروبليم لي سوا بالنسبه لي كاميرا اي بي او بيان بالنسبه لي كاميرا انالوجيك، فهو كيكون بروبليم ديال الانفراروج، انفراروج انورمال سورتو بالليل. دونك هنا عندك جوج ديال لي بروبليم يقدروا يوقعوا، سوا فينومين ريفليشيسون. لو فينومين ريفليشيسون سي لو في كوم كوا كو الكاميرا ديجا في الفلو ديالها في الانفرا بالليل كيبان عندكم مثلا عندك هاد كتشوف في الحيط. دونك الكاميرا ديجا كتشوف كاين عندها واحد لا سيرفاس ريفليشيسونت اللي كيمشي لانفراروج كيضرب هنايا وكيرجع ديريكتومون للكاميرا. او بيان بلافون الا كانت قريبه حتى من لو بلافون حتى هو كتقدر تضرب فيه الانفراروج وترجع لها. دونك عندكم هاد لي دو بروبليم ديال ريفليشيسون. شنو هي لا سوليسيون ديالهم؟ سيكو انكم تبدلوا ليكسبوزيسيون ديال الكاميرا، يعني تبدلوا لوبجيكتيف ديالها. داكور. دونك هذا كونسيرنون فينومين ريفليشيسون. كاين ان اوتر فينومين كيتسمى فينومين دو ريفليكسيون. لو فينومين دو ريفليكسيون امتى كيكون ملي كتكون عندك هذاك الكاميرا الزاج ديالها اللي من الفوق فهو كيكون فيه دو لا بوسيير، يعني كيكون سال. دون سو كالا كتقدر هذاك الانفراروج كيمشي من ليليت كيضرب اون ريفليكسيون في هذاك السالتي اللي كاين عندي انايا في الكوك ديال الكاميرا وكيرجع لا لونتي. دون سو كالا فكتكون عندك الستريم ديال بحال هكا كيوصلك. لا سوليسيون سي انك تبروغرامي واحد لو نيطواياج يكون ولا ان اونتروتيان ريغوليير يكون في هذيك الكاميرا ديالك. دونك عندي كونسيرنو لي بروبليم ديال الفرونت اند. بالنسبه لي بروبليم ديال الباك اند كيقول لك بالنسبه للدي في ار كيقول لي بان اللايف فيو ما كتشوف فيه حتى شي حاجه ولا الفيديو ديريكت ما كتشوف فيه حتى شي حاجه. برومييرمون فيريفي لو بروبليم ديال لا كومباتيبيليتي. لي كاميرا انالوجيك ديال 4 ميغا ديال 4 كا ولا ديال 5 ميغا ما غاديش تقدر تكونيكتهم افيك لي دي في ار ديال الاش جي. داكور. دونك هذا ان بروبليم اللي خاصكم تردوا ليه البال برومييرمون. دوزيامون الا ما كانش عندكم ان بروبليم ديال لا كومباتيبيليتي كيكون واحد الحاجه كتسمى لو تيست كروازي. لو تيست كروازي سي غادي تيستي الكاميرا افيك دوطخ ايكيبمون، يعني مثلا غتشد الكاميرا غادي تيستي افيك ان اوتر كابل افيك ان اوتر دي في ار. ميم شوز بالنسبه للدي في ار غادي تيستي افيك دوطخ كاميرا وغادي دير لو دياغنوستيك ديال دو فاصون تعرف شنو هو لوريجين. دونك دون سو كالا vous pouvez même aussi contacter le revendeur ديالكم pour vous aider في هذا le problème si vous n'arrivez pas à trouver de solution. Un autre problème كيقول لكم كوا كو الكاميرا في الاول كنقدر نشوفها كتكونيكتا مع الدي في ار مي باغ لا سويت كديكونيكتا بوحدها. دونك هنا لا ريزون بليتو لا سوليسيون اللي تقدر دير سو برومييرمون دو ريديماري لي دي في ار الكاميرا ميم اوسي توجور لو تيست كروازي اي ميم اوسي حاولوا تعطيو هاد لي زانفورماسيون لو ريبوندور ديالكم. سي vous arrivez pas trouver de solution باش سوا تقدر تبدل هذيك ليكيبمون ولا هو الا كانت عنده اون سوليسيون بوكو مي راه يقدر يبروبوزي عليكم. ان اوتر بروبليم توجور في لي دي في ار كيقول لك فوالا كوم كوا كو لو دي في ار نو بو با ديماري نورمالمون. هنا خاصك برومييرمون تشوف هذاك لانديكاتور ديال لاليمونطاسيون كيكون واحد لو فويون كيكون عندك في هذاك لادابتاتور il va vous montrer واش l'alimentation elle est comme il faut يعني l'alimentation واصله من l'adaptateur ومن بعد من l'adaptateur راه كيكون هاد كابل اللي كيتكونيكتا مع الدي في ار ديالك. دونك الا ما كانش هذاك الفويون شاعل سوا في l'adaptateur او بيان حتى ملي كتحل الدي في ار كيكون ان اوتر فويون بحال واحد لا ليد الا ما كانش شاعله حتى هذيك دون سو كالا راه عرف عندك ان بروبليم داليمونطاسيون. اوكي. وميم اوسي الا كانت مثلا هذاك الفويون اللي عندك لداخل وسط من دي في ار كتلقى ديك لا ليد كتشعل وكفا عرفها يتجا بروبليم ان كور سيركوي عندك لداخل في لاكارت الكترونيك سواء عندك مكونيكتي مع لا ماس
ولا كاين شي كابل اللي ماشي شي كابل اللي كونيكتي مع 12 فولت من وقايس البراكيتس يعني قايس السيبور ديال دي بي ار ولا بروبليم في الديسك دور هو اللي جينا لك هذا لو بروبليم. حاجه اللي تقدروا ديروا انكم ديبغاوشيو دي في ار من كاع لي زيكيبمون اللي هما كونيكتين معاه وتجرب مره اخرى تشوف واش توجور لو بروبليم اللي بريزون. Et si vous n'arrivez pas à trouver de solution, ديك الساعه كتكونيكتي دي في ار ولا مع اون اكران وكتشعلو كتصيفط واحد لا فيديو كتاخذ دي فيديو كتاخذ دي زيماج وكتصيفطهم للغوفوندور ديالك ou bien le distributeur ou bien le support باش يعاونك باش يعاونك بانك تلقى سوليسيون. بالنسبه لي زين في ار لو بروبليم الاول اللي كيقول لك لي كاميرا اي بي نو بو با ديماري يعني الكاميرا اي بي ما كتشعلش ملي كتكونيكتيها ما كتشعلش. الا كنتي خدام بلو بي او دونك سواء عندك ان بروبليم ديال كومون دير كيكون عندك ان بروبليم ديال البودجي ديال الان في ار ديجا ديباسيتي بهذيك الكاميرا سورتو مثلا الا كنتي باغي تخدم كاميرا عندكم بلوزيور كاميرا دايزين بي او وسولمون ديك الاخرانيين كاملهم الكاميرا كاملهم تقريبا نقولوا حنا كيكونسوميو 18 ولا 20 واط. نقولوا مثلا عندي انايا 10 ديال الكاميرات كيخدموا ب 20 واط اوكي وعندي اني واحد لين في ار لي سولمون ديال 100 واط في البيدجي ديالو. دونك انا ملي غادي نجي غادي نكونيكتي هذوك الكاميرات كاملهم سي سيغ بان 5 ديال الكاميرات اللي غادي يخدموا ليا لو غيت ما غاديش يخدم. دونك هذا كيكون ان ريزون. لو دوزيام ريزون سي كو كيكون عندك الا كانوا كاع لي كاميرا بي او حتى وحده فيهم مشاعله دون سو كالا راه كاين بروبليم في البانو بي او ديال ان في ار ديالك. Et la troisième raison, c'est que il y a des caméras à distance ديالهم بعيدة. Donc il y a la distance ديالهم بعيدة فيها 100 متر و 150 متر وما كنتيش انت ماكتيفي لو مود ديكستونسيون دونك سي نورمال كاينين دي كاميرا اللي ما غاديش يخدموا لكم. دونك vous essayez بانكم تاكتيفيهم لو مود ديكستونسيون. بالنسبة لي زي في ار كيكون ان بروبليم بالكاميرا كديماري مي كتبقى كديكونيكتا نون سو كالا حاول تشوف ساجي سوا ان بروبليم ديال لاليمونطاسيون يعني لادابتاتور ديال الكاميرا فيه شي مشكل و بيان داك السويتش اللي دايز انت منه كاين فيه شي بروبليم الا كانت الكاميرا كتبقى كتشعل وكتطفى داكور. دونك فوز اسي بانك تكونيكتي سولمون هذيك الكاميرا مع الان في ار بوحدو وجربها واش سا مارش. الا كانت فونكسيوني دونك عندك هاد جوج ديال البروبليم سوا بروبليم ديال الريزو يعني داك لي سويتش كيبقى كيشعل وكيطفى لاقاش ديباسيتي البودجي ديالو و بيان بروبليم داليمونطاسيون. troisième كيقول بان الكاميرا اي بي كديماغي ما كنقدرش انا نكونيكتي ليها. دونك هنا كيكون سوا ان بروبليم ديال مود باس درتي نتايا انكوريكت ou bien بروبليم ديال الريزو ou bien بروبليم ديال الريزو بروبليم ديال الكاميرا كيطلع لك كوم كوا كو الريزو اناكسيسيبل ou bien كيكون بروبليم ديال بون باسونت الكاميرا راه واصله مي ما كنقدر نشوف فيها حتى شي حاجه. بالنسبه لي دي في ار كنقول فوالا عندي هنا في لافيشاج ديال الفلي برينسيبال كنقدر نشوف الكاميرا مي في الفلي سكوندير ديال الكاميرا ما كتقدر تبان لي حتى شي حاجه. هذا كنعرف بان عندي ان بروبليم ديريكتومون في الفلي سكوندير. برومييرمون كنمشي كندير سوا ميزاجور الكاميرا ديالي هذه الاولى. الثانيه كنمشي كنهبط لا ريزوليسيون ديال الفلي سكوندير داكور. دونك عندي جوج ديال لي سوليسيون اللي نقدر ندير. الا كان العكس الا كان مثلا كنقدر نشوف الكاميرا في الفلي سكوندير مي في الفلي برينسيبال ما كنقدرش نشوفها دونك انا خاصني نرد البال بزاف الكاباسيتي ديال الديكودين يعني كاباسيتي دو ديكودين ديال الان في ار ديالي. الكاباسيتي ديال الديكودين كتكون عندي هنايا كيقول لك فوالا هنا ديكودين كاباسيتي كيقول لك كوم كوا كو بالنسبه لهذا الان في ار هذا راه عندي لا بوسيبيليتي باش نشوف اون سول كاميرا دو 8 ميغا بيكسل في الفلي برينسيبال. سي فري كو الان في ار كنقدر نشوف به حتى 8 ميغا بيكسل مي كنقدر نشوف سولمون كاميرا وحده في اللايف فيو في الفلي برينسيبال ما نقدرش نشوف جوج ونقدر نشوف سولمون حتى ل4 ديال لي كاميرا اون فلي برينسيبال في 4 شانيل في 2 ميغا داكور. دونك هذا كونسيرنو لي بروبليم ديال لافيشاج. بالنسبه للبروبليم ديال ان الان في ار ولا دي في ار كيبقى كيطفى وكيشعل ولا شي مره طفى ابنورمال شات داون كان كونيكتي حتى طفى بوحدو ديك الساعه حاولوا تيليشارجي لو جورنال اي تصيفطوا السيبور تكنيك باش يعاونوا باش يعرفوا اكزاكتومون شنو لو بروبليم. اي ميم سي ان اوتر بروبليم كيكون لي لا دات الا كان سوا بالنسبه لدي في ار ولا ان في ار كتشوف بان اللايف فيو عندك واحد لا دات ديال 1970 لو 1
جونفيي هذا كيتسمى ديفولت ديت. شنو كتعني هذا؟ كتعني بان سوا عندك لابيل ديال لاليمونطاسيون ديال لوغلوج تقادات اللي هي هذه، او بيان الا كنتو ميم اوسي بدلتو هاد لابيل داليمونطاسيون وجبتوها بوحده جديده وديجا تاقين وعارفين كالكوليتيو الفولتاج ديالها ولقيتو بان راه خدامه، دون سو كالا راه كتكون ان بروبليم اللي عندكم في الكارت مير ديال دي بي ار. ملي كتكون عندكم هاد لا دات دايره بحال هكا راه ما كيكون لا ستوكاج لا والو، ما كيكونش ستوكاج كاع، لاقاش ان في ار شنو كيعرف؟ كيعرف بان توجور باقي في هذيك لا دات، وهذيك كيبقى توجور كيكرازي فوق من هذيك الثانيه ولا فوق من هذيك الدقيقه اللي كيسجل هو. دونك ما غادي تلقاو حتى شي ستوكاج ملي كيكون عندكم لا دات بحال هكا. داكشي علاش ردوا ليها البال مزيان هذا البروبليم الا طلع عندكم. دونك هذا سيتي تو كونسيرنو لو كاتريام le quatrième module pour le dépannage et les problèmes اللي كيتعاودوا بزاف ديال المرات.